فداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله، طيفك يداعب خيالي مزيون. مقاطعة المنتجات الفرنسية إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الأقل واجب نقدم، الله المستعان. مشاركة هذا البث نطالب منكم، قاعدين بيحسبوا الشغلات الفرنسية وبكبوها الإخوان مقاطعة. فيا إخوان نسألكم الله يا أخي طعموها فقراء كذا، بعد شوية بدهم يجتمعوا ممكن يوزعوها لجمعيات خيرية، مش مشكلة، لكن انه يخلوها في المحلات لا. المقاطعة تمت، لا يجوز عرض اي بضاعة لناس بيشتموا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكلها نصرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نتمنى منكم انه يا ريت انه ان شاء الله يا اخوي سمير ما راح يتلفوها، الافضل انهم يوزعوها على فقراء، الافضل انها توزع على فقراء. اتلاف انا ضد الاتلاف صراحة، برضه كمان بنخالف نوع من القيم الدينية في الاتلاف، فالافضل انه يوزعوا على فقراء. انا الان بتفاهم من اصحاب المحل والشباب، وان شاء الله ما بقصروا بوزعوها بيعطوها لفقراء اللي هم بشوفوا مناسب، ما في مشكلة. المهم اتلاف برضه غلط، لكن ازالتها من المحلات لحاله يشكل رمزي. حتى اقول لكم في بعض الناس بيقول لك استعراضات، يا سيدي خليه استعراض، خلي الفرنسيين يصلهم انه ما بدنا اياهم، افهموها خلص، افهموا انه احنا ما بدنا فرنسا وما بدنا بضائعهم، وهاي خليها تصلهم الفكرة. بس احنا فكرة، الشغل فكرة، لا بندعي الى ارهاب ولا بندعي الى تكسير ولا لقتل، هذه فكرة نقاطع من اجل كرامة لرسول الله صلى الله عليه وسلم بانه تم سبه في فرنسا والاساءة اليه ولا ديننا. فخلي هذه موقف بس تشوفوا الفرنسيين انه بضائعهم قاطعناها. فيا اخوان كل احترام لكم، لا ما في مسؤولية قانونية على الموضوع نهائي، لا ما في مسؤولية. احنا بدنا بس فرنسا تحترم جميع الاديان، وليس الديانة الإسلامية، جميع الأديان، المسيحية واليهودية والإسلامية. إحنا بنحترم جميع الأديان وبنحترم رسولنا عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. الله يا سيدي الله يجزيكم خير، ونتمنى الإخوان يكونوا معنا في هذا الموقف. يا ريت يا أخي لو أزالوها، هذا موقف. إحنا لا ندعو لإتلافها ولا لكبها ولا ندعو للإساءة، بندعو احنا المقاطعة، وهذا يكفي انه بنورجي فرنسا انه نزلناكم عن الرف، ما في لكم عنا تجارة يا فرنسا. كل احترام لكم، كل احترام. الان بنهي البث، كل احترام لكم اخواننا. Il ne doit en rester aucun. Un à un, ces paquets de pâtes françaises sont retirés des rayons de ce supermarché. Panzani, Babybel, La Vache qui rit ne sont plus les bienvenus chez une soixantaine de distributeurs.